زاير وماشي الكربلاء، ورايد اتمتع بس حيل ما بيه. حاير شسوي، خايف ليروح الثواب من ايدي. شفت زايره لابسه عباية تضحك وتمشي وجاية علي. سالتها من وين؟ قالت خادمتك من الناصريه. قالت لي تريد تتمتع؟ قلت لها بس حيل ما بيه. قالت قول يا حسين انه راح تتمتع بدل الوحدة 100. زاير وماشي الكربلاء، ورايد اتمتع بس حيل ما بيه. زاير وماشي الكربلاء، ورايد اتمتع بس حيل ما بيه. حاير شسوي، خايف ليروح الثواب من ايديه. شفت زايره لابسه عباية وتضحك وتمشي وجاية علي. سالتها من وين؟ قالت لي خادمتك من الناصريه. قالت لي رايد تتمتع؟ قلت لها بس حيل ما بيه. قالت لي قول يا حسين راح تتمتع بدل الوحدة 100.